المسجد الاعظم. من l'accès تاع les parkings، هذه la passerelle تدير البحر. هذه la façade جهة البحر كما راكم تشوفوا. مازالهم يفينيو فيه كي شغل un passage l'étage direct، تهبط من la passerelle تروح كي شغل un passage suspendu. هذا اللي راكم تشوفوا فيه garde-corps تاعو بالزجاج. وهذه deuxième passerelle اللي قريب توجد، اللي تخدم فيها كوسيدار. منا c'est l'entrée جهة ال jardin، كاين un très bon jardin خدمو même اسمو هذيك piste وين يهبطو les hélicoptères. وهذا ال bloc هذا سقسيت عليه، قالوا لي تبع الحماية المدنية، داروا له revêtement شباب. لازم même les villas هذو لازم يبدلوا لهم، لازم ما على باليش يبدلوا لهم ال traitement تاعهم.